بديتوا تصعبونها مو؟ شوف هذا ايش طلب مني. اريد فيلم بالبداية سفر، والثانية بالون، والنهاية صادمه. راح اسوي، لا تنسوا ال explore، like، لان جاي اتعب. يلا تعالوا. ايش بيك؟ مستعجل. ايش بيك طحت؟ اكو واحد يركض وراك؟ ما تحكي، ايش بيك؟ بيك مهدي؟ شك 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 صاير؟ يا ولد، والله ما بيها شيء. انا هاي الفترة لازم نتفارق، لان هالمنطقة احس بيها اشباح. خصم الحكي، انا سافر. اللي جاي تقوله صح، سافر. سافر سافر وارتاح.